لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله
سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق. لا إله إلا الله سبحان الكبير الأكبر. لا إله إلا الله سبحان العليم العلام. لا إله إلا الله سبحان الشافي الكافي. لا إله إلا الله سبحان العظيم الباقي. لا إله إلا الله سبحان الصمد الأحد. لا إله إلا الله سبحان رب الأرض والسماوات. لا إله إلا الله سبحان خالق المخلوقات. لا إله إلا الله سبحان من خلق الليل والنهار. لا إله إلا الله سبحان الخالق الرزاق.